بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. طبعا الآن احنا في قصر، هي القصة الثانية. الزرع هاي شايفينه هنا قاعد بنقصه، ممكن أسد فرجيهم هذا الزرع. الآن القصة الثانية احنا بشهر الآن شهر 10، هاي القصة الأخيرة. في ناس بتلاقي لهم القصة الثانية وفي ناس بتلاقي لهم القصة الثالثة. هاي طبعا هاي القصة الأولى كانت لإلي، هاي القصة الأولى شايفينها. وهنا هذا العام القصة تاع هذا عمره تقريبا سنة وشهرين. بدي احكي لكم شوي عن هذا السنة وشهرين يا شباب. شايفينه كيف؟ هذا مش مخزن. احنا عندنا مشكلة بالتخزين. التخزين ما بقدر احط في البان اكثر من تقريبا 200 250 وحدة، فالتخزين عندي مشكلة، هذا راح يضل برا. طبعا كويس هذا لاكل الحيوانات. ولكن بدي احكي لكم نقطة عن الامريكان. انا مرة اول ما بديت في هاي في الزراعه رحت اشتري هذا الهي من واحد امريكي، فطلب مني سعر عالي، فحكيت له باجي باخر الموسم باخذه منه وبستخدمه للابقار. فاخر الموسم حكيت له بدي، حكى لي لا ما بقدر اعطيك الا بنفس السعر. حكيت له هذا صار قديم، حكى لي مع ذلك انا ما ببيعه. لازم تعرف نقطه، المزارع الامريكي رجل عنيد، عنده يعني عن جد عنيد في رايه، ما بغيره. فهو بالنسبه له ممكن يكبه ولا يعطيني اياه بسعر ارخص، على عكس المزارع الاردني او الفلسطيني او العراقي او في دولنا العربيه، انه بحاول ياخذ قد ما ياخذ من المبلغ ولا انه يتركه. المزارع الامريكي لا، ممكن يخسره وبحكي لي انا بخسره ولا ببيعه، لان ما بدي الناس تعرف اني انا اذا يعني اني ممكن بعدين ياخذوا مني بسعر اقل. فعشان هيك لازم تعرف انه المزارع الامريكي بحكي لي ممكن عشان في المستقبل لو اعتزته بضلني ببيعه غالي وبيجوا باخذوه مني غالي. اما لو بعته رخيص حكوا لي انت العام بيعطوا لنا اياه بسعر $25. لا، انا بدي فيه $50 طول السنه، يعرف اني بدي فيه $50 ومش راح ابيعه ب 20 ولا راح ابيعه ب 15 ولا ب 20 ولا ب 25. فهو بضل محافظ على سعره طول السنه بهذا المستوى. وهو ما بده كمان انه الناس الثانيه يجي واحد يحكي له المزارع الفلاني باع لي اياه ب 25، فانت هيك بنزل لي اسعار. فهو بيحافظ على سعره طول السنه مرتفع. حتى لو قدم بحكيك انا ممكن احرقه او اكبه، ولا بعطيك اياه بهذا السعر. بكبه للابقار، بحطه زياده خلي الابقار تدعس عليه او كذا، او بعمله هذا او بعمله علف، ولا بعطيك اياه بهذا السعر. فهاي النقطه كمان اللي بيعتبروها اهل الحليب، طبعا مزارعين الحليب، مزارعين الحليب اللي عفوا تجار الحليب، اذا زاد عنده بيحكوا له متى باخذ منك القانون بلتر، بحكي لا ما ببيع لك اياه بلتر، بتاخذه بالسعر هذا او بكبه. كمان مزارعين البندوره، البامي، كلهم. عشان هيك الاسعار في امريكا دائما ثابته، وهو بيخاف النقطه انه اذا باع لك اياه رخيص بكره يرخص سعره. فهاي النقطه فيهم هاي يعني ممكن يكبوا ولا يبيعوا بسعر ارخص. طبعا بدولنا العربيه لا، احنا بنبيع بالارخص ولا بنكب. فسبحان الله هاي عادي تعلمتها منهم. والسعر دائما من كل سنه لسنه دائما بيرتفع ما بينقص، مع انه هاي صعوبه التخزين. خلينا نحكي عن نقطه ثانيه. السنه احنا المزارعين الامريكان اكثر شيء احنا بنعمل فيه مصاري هي زراعه الذره وزراعه الفول الصويا. الفول الصويا والذره، الذره عندنا الناتج اللي تزارع عندنا الذره، شو بنعمل فيه؟ الحكومه بتاخذه بتعمل منه بنزين، ال 5% اللي هي الايثانول، نوع ايثانول غاز او بالايثانول اللي هو عباره بيكون ذره. بس عندنا فول الصويا 52% من الانتاج من الصادرات هاي بتروح للصين. 52. طبعا فول الصويا زي ما حكينا يعني بروتين عالي، كويس للحيوانات، للعلف بيستخدموه، للعلف بيستخدموه للمواد الدهان، بيستخدموه لبعض الانواع الاكل عندهم الصينيين، بيستخدموه لكثير اشياء. يعني ممكن يستخدم الفول للزيت، الزيت فول الصويا. فهاي الصين بتاخذ مثلا 52% من صادرات امريكا. طبعا الصين السنه هاي ما اخذت هاي الصادرات، فصار عندنا فائض. الفائض هذا الان تخزين، راح يكون عندنا مشكله في التخزين، وراح يكون عندنا مشكله انه وين حنحط وين حنعمل بهاي الصادره، شو راح نعمل فيها، لانه لمين بدنا نبيعها. وبالذات انه السعر تبع فول الصويا مرتفع، لانه بامريكا السعر تبعنا بروح عليه المنطقه فيها شمس شويه او بعيد عن الشمس عفوا. هاي الفول الصويا طبعا الصين لانه بتستخدمه كمان لاطعام الاعلاف للخنازير، عندهم تقريبا 400 ل 500 الف خنزير بربوهم
هذا عايشات على فول الصويا. طبعا فول الصويا جدا مفيد جدا جدا للعلف، انا بحط منه كثير للعلف صراحه، وصراحه بيزيد الوزن الحيوانات. هو الذره جدا مفيدات، وزي ما حكينا في عندنا انتاج عالي من الذره وانتاج عالي من فول الصويا، وهذا افضل من انتاج البندوره والكوسه والاشياء هاي، لانه هذا سهل، واحد ممكن واحد فقط انسان واحد انه يجمعها بماكينه واحده ونصدره بمكان واحد، فهذا الشيء اللي كويس فيه. فالان بعد ما وقفت طبعا هذول الحين قديش بنبيع للصين؟ تقريبا 13 مليار دولار، 13 مليار دولار هذول بروحوا لمليون، تقريبا لمليون واحد مستفيد من هذا الشيء اللي بإلينوي ونبراسكا وانديانا، هاي المناطق اللي بيستخدم فيها فول الصويا بكثره. فاحنا الان اذا لاحظت عندنا الاسبوع هذا فول الصويا سعره كثير كثير نزل عندنا. ليش؟ لانه مش عارفين شو يعملوا بالانتاج. فكمان الذره صار الان حتى عندنا فائض ذره، فالناس اللي الان حتى اللي كانت تاخذ ذره كثير صار كيف باخذ انا فول الصويا اكثر لانه فول الصويا رخص. فكمان هذا زي ما حكينا هذا عندنا مليون واحد تقريبا بامريكا، مليون واحد بتاثروا في هذا بالانتاج، مليون واحد انت بتحكي مزارع يتاثر بالانتاج بين اللي بيزرعوا واللي بيصنع من انتاج فول الصويا. عندك تقريبا 83 ألف هكتار مزروعات، عفوا 83 مليون فدان، يعني 83 مليون ايكر. زي ما حكينا عشان يعوضوا هذول هسك اللي لمين بدنا نبيعوا هذا الانتاج تبع الفول الصويا راح يذبح امريكا 13 مليار دولار. طبعا الصين كانت تاخذ هذا الانتاج، شوف الانتاج الان، طبعا الصين عوضت هذا الانتاج، اخذته من البرازيل والارجنتين تقريبا 99 يمكن 80 90% اخذت من البرازيل والباقي اخذت من الارجنتين. فالمزارع الامريكي الان راح يعاني، عندك مليون واحد بيعاني الان. العلف راح يزيد عندنا، ولكن واسعار الابقار الان مرتفعه، ولكن الان اليوم ترامب اعلن مثلا انه حيجيب عشان الابقار مرتفع عندنا ونقص بعدد الابقار راح يجيب لحمه من الارجنتين. طبعا اول ما حكى الكلام هذا اليوم الاسعار جدا نزلت في المزادات، اسعار الابقار على كلمه ترامب انه حيجيب لحمه من الارجنتين. فالمزارع هنا كلمه بترفع السعر عنده وكلمه بتنزله، وبالذات انه ترامب يعني معروف انه اي قرار بيحكيه انه عاده بيطبقه. فضربه الصين هاي ضربه راح كثير كثير راح تضرب المزارع الامريكي، يعني راح تضربه. شو راح نعمل بالنص الانتاج اللي كانت تاخذه هذا الصين 13 مليار دولار، مين حيعوضها؟ يعني حتى ترامب الان احنا هو صراحه ترامب بيعوض المزارعين، هم المزارعين احنا بنقدر نحكي المزارعين اذا بديش احكي 100% يمكن 90% بيتبعوا الحزب الجمهوري، الحزب الريبابليكان 90%. ترامب عاده بصراحه بيساعد المزارعين، ولكن المطرح هي عشان يعوض 13 مليار دولار هذول حتى في عندنا اغلاق الحكومي. الان ما بيقدر يعطي اي شيك الان لمزارعين، هذا المزارع الان مجبر انه يستنى، والله اعلم وين حيفتحوا الحكومه. هي لها تقريبا شهر الان مسكر الحكومه، والله اعلم وين حتفتح الحكومه وكيف حيعوض ال 13 مليار دولار هذول. يعني متاكد راح يعوضهم. طب شو راح نعمل بالانتاج هذا الزائد عندنا؟ الزيوت عندنا زياده. طبعا الان التخزين هذا المخازن وين راح نخزن؟ هذا اللي عنده الانتاج، هذا كان الانتاج على طول يروح انتاج شهر مايو كان يروح على طول في الترينز وعلى طول يروح على البواخر. طب هذا الانتاج شو راح نعمل فيه الان؟ وين راح يروح؟ انت بتتكلم عن آلاف ملايين الاطنان من الفول الصويا. فموضوع زي ما حكينا ما بدي اتكلم، بدي احكي لك عن عقليه المزارع الامريكي انه كيف بفكر الان، كيف حينزل. طب كان يبيع مثلا السعر بكذا كذا مثلا طن ب 300 دولار، عن كم حيبيعوا؟ حيبيعوا في البلد 200 دولار، حيكون الخساره عليه. طبعا شو انا كم حطن حستخدم؟ بقدر ما حطعم الحيوانات ما بدي هاي الاطنان، انا عندي العلف وعندي الهي عشان استخدم البضاعه تبعتي، عشان اجيب بضاعه ثانيه وادفع فيها مصاري ما راح تكون موفي معي. بالذات احنا كمزارعين عاده بنعمل كل بضاعتنا لحالنا وبنشتري كل بضاعتنا، بنحاول ننتجها لحالنا عشان ما يكلفنا البقر تبعنا علف كثير، لانه اذا وصلنا انه نستخدم العلف راح تصير البقره توقف علينا وبتصير ربحنا صغير. فلازم نستخدم كل شيء بايدنا ومن بضاعتنا ومن ارضنا. فانا بدي اعطيكم فكره عن المزارع الامريكي وطريقه تفكير المزارع الامريكي، وطريقه زي ما حكينا انه عنيد، بحاول يتشبث بالسعر تبعه، ما بيحاول ينقص. ممكن يعطيك اياه شغله يحكي لك خذها هديه مني، بس ما بيحكي لك اشتريها بهذا السعر، عشان هو ما بده ينزل سعر البضاعه تبعته ويسجل عليه انه نزل وينشهر قدام الناس انه نزل.
فهي اشياء هم معروفين عديده. وبدي احكي لك شغله قصه ثانيه ان شاء الله بالمستقبل عن عناد الرجل الامريكي او الفلاح الامريكي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد عليه الصلاه والسلام.